السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شعب للمعلومات. أولا لايك واشتراك في القناة لدعمنا. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن هاتف هواوي هونر لايت، حيث أطلقت شركة هواوي النسخة المخففة من هاتف هواوي هونر. وهنا نتحدث عن هاتف هواوي هونر لايت، حيث يأتي هذا الهاتف من الفئة السعرية المتوسطة، ويتراوح سعره ما بين $230 أمريكي إلى $350 أمريكي حسب النسخ. وبالطبع هذا الهاتف يأتي مع 3 نسخ رسمية، كما أنه يحمل شكل جميل جدا مع شاشة جميلة وبطارية قوية في هذه الفئة السعرية المتوسطة. نتحدث أولا عن اللون الهاتف المتدرج الذي يأتي بشكل جميل جدا مع إطار من الألمنيوم وتصميم بخلفية جميلة جدا، ونجد في الجهة الخلفية الكاميرا مزدوجة كل واحدة مع إطار خاص بها. أما في الجهة الأمامية نجد نوتش على شكل قطرة ماء، وهو تصميم جميل جدا بصراحة ويحفز على اقتناء هذا الهاتف. ومن ناحية أخرى نجد أن الحواف الخاصة بهذا الهاتف مصممة بشكل جميل جدا، وكالعادة نجد زر الطاقة وأزرار خفض ورفع الصوت على الجانب، وفي الأعلى نجد مكان وضع شريحة الاتصال الخاصة بهذا الهاتف الذكي. والآن نتحدث عن شاشة الهاتف، حيث هذا الهاتف يأتي بشاشة بحجم 6.23 إنش مع دقة عالية جدا تصل إلى 1080 ضرب 2340 بكسل، وكثافة بكسلات قدرها 415 بكسل في كل إنش، مع شاشة بسيطة من نوع IPS LCD. أما بالنسبة إلى المميزات الإضافية فهذا الهاتف يأتي مع شاشة منحنية للأطراف. الآن نتحدث عن المعالج، فالهاتف يأتي مع معالج كيريون 710 ثماني الأنوية بتردد 2.2 جيجا هرتز، وهذا الهاتف قادر على تشغيل معظم الألعاب القوية الموجودة على منصة جوجل بلاي. وقد تلاحظ زيادة خفيفة في درجة حرارة الهاتف عند تشغيل الألعاب فقط، ونجد أنه يأتي برام 4 و6 جيجا بايت، كما أنه يأتي بنسختين من مساحة التخزين الداخلية، وهي 64 جيجا بايت و128 جيجا بايت. وكذلك سيعطي الهاتف أداء جيد جدا في الحفاظ على البطارية وضمان صمود هذه البطارية لأكثر من يوم. وهذه البطارية تأتي بسعة 3400 ملي أمبير، كما أنه يأتي مع واجهة MUI 9.0 مع نظام أندرويد بيو 9.0، وهو قابل للحصول على تحديثات أندرويد جديدة. نتحدث الآن عن الكاميرا، حيث أن الهاتف يأتي بكاميرا رئيسية بدقة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.8، وكاميرا ثانوية بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2. أما بالنسبة للكاميرا السيلفي فيأتي بكاميرا بقوة 24 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.0. كانت هذه أبرز المميزات لهذا الهاتف. كان معكم شعيب من قناة شعيب للمعلومات. لا تبخلونا بلايك واشتراك في القناة لدعمنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.